بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإني أشكركم أولا على زيارتكم لهذه الجامعة وتمكينكم إياي من لقائكم وأن أسر بلقائكم، فبارك الله تعالى فيكم وجزاكم الله تعالى خير الجزاء. وأن هذه المجموعة الطيبة من 12 بلدا لا يشهد أن الله سبحانه وتعالى يقيض لدينه رجالا يحملون هذا الدين وينشرونه في كل بقعة من بقاع الأرض. وأنتم بعدما تتخرجون من الجامعة البنورية حفظها الله تعالى فإنكم تكونون السفراء، تكونون حاملي لواء الشريعة ولواء الدين الحنيف في بلادكم الطيبة، ونرجو الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم لخدمة الإسلام والمسلمين ونشر دعوة الإسلام في تلك الديار. وإن هذا من الله سبحانه وتعالى أنكم جئتم إلى بلد أو إلى الجامعة البنورية حفظها الله تعالى وتلقيتم العلوم الدينية في هذه الجامعة المباركة الطيبة. فأنا أهنئكم على هذه السعادة الكبيرة التي حصلتم عليها، وأن الله سبحانه وتعالى من عليكم بتحصيل هذه العلوم الدينية الشرعية من الفقه والحديث والتفسير والعقيدة. وأرجو أن تكونوا عاملين بهذا العلم الذي حصلتم عليه في هذه الجامعة، وتكونون أسوة حسنة ومثالا نيرا للآخرين للعمل بالشريعة. فإن الدعوة والتبليغ إذا كانت بعمل الإنسان فإنه أكثر أثرا وأبلغ نتيجة من التبليغ والدعوة اللفظي فقط. فإنكم إن شاء الله ستحملون هذه الرسالة إلى بلادكم، وحينما تكونون أسوة حسنة ومثالا طيبا للعمل بالإسلام فإنكم بأنفسكم ستكونون دعوة مجسمة ومجسدة. فإن الله سبحانه وتعالى نشر هذا الدين عن طريق الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم، وكل واحد منهم قد ذهب إلى بلاد أخرى، فإن الناس أسلموا بعدما رأوا حسن سلوكهم وحسن أدبهم وحسن معاشرتهم والعمل بدينهم، فإن الناس مالوا إلى هذا الدين وأسلموا بفضل الله سبحانه وتعالى. فإني أرجوكم أن تكونوا سفراء وأمثلة نيرة للشريعة الإسلامية. وأنا أشكركم مرة أخرى، وأشكر فضيلة الشيخ سيف الله الرباني حفظه الله تعالى حيث شرفني بلقائكم. وإن شاء الله سيكون هناك البصلة الدين الحنيف هي أقوى البصل في الدنيا والآخرة. فأنا أشكركم وأدعو لكم، وأرجو أن لا تنسوني في أدعيتكم الصالحة حيثما كنتم وأينما كنتم. وبارك الله فيكم، سلمكم الله. طيب، أنا أجيزكم بجميع ما أروي من المشايخ في باكستان والهند وفي البلاد العربية. أجيزكم إجازة عامة تامة من الكفار ومن غير المسلمين، بل نحن نرحم عليهم، وبفضل هذا الرحم نحاول أن نخرجهم من جهنم ويذهبوا إلى الجنة إن شاء الله. هذا كله الدين كله، الدعوة ليس إلى شعبة واحدة فقط، الدعوة هي لجميع شعب الدين، سواء كان من حيث الرئاسة ومن حيث التعليم والتدريس
والجهاد وكل ذلك شعبة من شعب الدين. طيب الآن تقوم الصلاة. جزاكم الله تعالى خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد البشر وخاتم الأنبياء، أما بعد. نشكر الله سبحانه وتعالى على أن الله وفقنا لزيارة الشيخ محمد تقي العثماني حفظه الله تعالى ورعاه، يسمى بشيخ الإسلام، ونشكره أيضا على أنه أجازنا في الحديث. ومعنا طلاب الوافدون حوالي 80 طالبا من الجامعة البنورية العالمية، فنشكر أهل دار العلوم كذلك، وكذلك شيخ الإسلام الشيخ محمد تقي العثماني حفظه الله تعالى ورعاه، وشيخنا الشيخ محمد نعيم حفظه الله الذي أرسلنا لتلقي الحديث من الشيخ. فنشكر جميع الإخوة أيضا، ونحن مسرورون على أننا زرنا الشيخ. قد وقعت حادثة قبل أيام وزرنا الشيخ ولقيناه وفرحنا جدا، والحمد لله على ذلك.